السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واخا بدا رمضان واليوم نهار تاني فيه، ما غاديش ننسى انني نوجد الشباكيه او بليغات. اليوم غادي نحضر معكم بليغات بطريقة اللي سهلة وسريعة وغادي تعجبكم، وانا اكيدة انها غتجي ناجحة من اول مرة للمبتدئات، خصيصا انا هادي جربتهم من اول مرة وصدقوا غزالين. نبداو على بركة الله. كيف كتشوفوا معايا، خذوا كاس ديال العنبه، ديروا 6 الكيسان ديال العنبه، كاس بحال تقريبا جوج كيسان لاروب ديال الزنجلان، 3 المعالق مخلطين بين حبه حلاوة والنافع، معلقه وربع ديال القرفه، شوية ديال الملحه. وهنا عندي الزبدة ذوبتها نص كاس ونص الاخر زدتو الزيت البلديه. كيف كتشوفوا غادي نخلطهم مزيان، غادي نبسبس بحال هكا حتى كتجمع ليا العجينه. نسيت مشات ليا اللقطه، هنا درت هاد القرعة راها فيها 25 مليلتر ديال ماء الورد هو باش عجنت، وعمرتها عاود بالماء، الماء عادي من الروبيني. مشات لي تقريبا فايته النص بواحد شويه. العجينة خاصها تكون قاصحة بحال ديال الشباكيه، ما تكونش مرخوفه وما تكونش ثاني قاصحة بزاف. المهم هانتوما ضروري غير جمعتها وقطعتها على ربعة صافي وخليتها هكا كندلك كل كره كندلكها بوحدها. فاش كندلكها كنحطها في واحد الجنب. كيف كتشوفوا معايا درتها في واحد البلاستيكه باش تزيد تطلق، يعني قد ما طلقات قد ما راها مزيان، غادي تسهل عليكم الخدمه. هنا دلاك، الا عندك شي كتاف ولا عندك شي جهد غير بداي دلكي، قولي بسم الله وتوكلي على الله ونوضي تحزمي ورزمي واجي تصايبيها معايا. كيف كتشوفوا دلك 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 نيت صافي. وغادي ديرها في واحد البلاستيكه وتخليها كترتاح غير ما بين تنيطوايي البلاصة فين غادي تخدمي، وغادي تجبديها، غادي تبداي تسرحيها بالمدلك عادي، ومن بعد غادي تبداي تقطعي بالجراره ديال الشباكيه اللي معروفه. هكا غادي تشوفوا معايا كاع المراحل، راها ساهله وسريعه. وحتى العسل فاش طفيتها صايبته في الدار، الا بغيتوا الطريقة غنشارك معكم في هذا الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. كيف كتشوفوا كملت هنا وراني بديت باش ما نديرش لكم الفيديو طويل. هنا راني بديت، كيف كتشوفوا راه البلاطو حدايا كنصايبهم، وغادي نوريكم دابا الطريقة. كيف كتشوفوا ها نتوما درت شوية ديال الدقيق ال force، وهنا خليته هكا كنسرح بالمدلك، العجينة تكون رقيقه. رققوا العجينة باش ما تجيكمش غليظة ثاني بزاف، وكيكون فيها واحد المذاق غزال. والله البنات الا غزال، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها. جربوها، انا متاكدة انكم غادي تجيو les commentaires وغادي تكتبوا لي راه جاتنا زوينه، حقاش هذه قلت لكم اول مرة تبعوا معايا غير هاد الطريقة ما غاديش تندموا عليها، والله حتى جات غزاله. كيف كتشوفوا معايا صافي سرحتها مزيان وغادي نبدا كنقطعها بالجراره كي قلت لكم ديال الشباكيه. هنا انا عندي واحد شوية جراره كتزيكزاكي معايا ولكن قضيت بها الغرض. المهم كيف كتشوفوا صافي غادي نديرها هكا على شكل مربع اولا مستطيل، المهم كيف ما جات. هنا عبروا بالضبط جوج صباع، انا مشيت عيني ميزاني. كيف كتشوفوا صافي ديروها هكا، قطعوا الشرائط طوال ومن بعد عاودوا ثاني قطعوهم. هذه هي الطريقة، كنحطوها تحت الصبع وكنلويوها على صبيعنا وكنزديوها. هذيك الزديه ملي تبغيو تقليوها ضروري ما تعاودوا توطاو عليها مزيان، الا ما بركتوش عليها كتحل من غير كتلاح في الزيت عفوا، كتعقب تحل. انا كنأكد، المهم تبعوا غير هاد الطريقة، راه والله البنات الا غزاله. عرفتي انا بكثرة ما حمقاتني، يا سلام سلم، راه تاكلوها وما تشبعوش منها، وحتى المذاق ديالها كي قلت لكم كتجي غزال. بالنسبة لهذا الشيء هذا اللي كيكون هكا شايطه حاجة عادية، انني غادي نجمعو غنديرو في واحد البلاستيكه، وملي نسالي كاع الخدمة اللي عندي غادي نعاود نكمل به، غنسرحو حتى هو وغادي نشكلو هكا بليغات. يعني هذه سهلة واقتصادية، اقتصادية بزاف والله حتى اقتصادية. صافي غادي نكمل على هاد الطريقة، راها زوينة. هانتوما الطريقة سهلة وسريعة، هنا بالمساعده ديال اختي، الله يخلينا ديما مجموعين يا ربي وفرحانين. كيف كتشوفوا صافي هنا بديت كنقلي. انا غادي نوريكم هاد العسل اللي غادي يبان دابا. انا كنأكد انني صاوبته لاول مرة وصدق ليا من اول مرة. صافي هنا راني déjà حيدت واحد القليه. وبديت. ها نتوما، واخا كيكون هذاك الزنجلان ماشي مشكل، تقدروا تحيدوه بشي صفايه هكا ديال الحديد، ماشي بلاستيك، حديد صافي. غادي تحيدوه وغادي تكملوا القلي ديالكم عادي. ملي غادي تبغيو تلوحوها في الزيت، بركوا على هذيك الزديه مزيان، ضروري. كيف كتشوفوا معايا نتوما، شفتوها؟ حقاش هي واخا ما فيها لا خميره لا والو، كتكون هكا بحال كترتاح، كتنفخ واحد شويه، واخا ما فيهاش الخميره نهائيا. واش فيها شي ولو شوية د الخميره؟ ما فيهاش. كيف قلت لكم، ملي تبغيو تحطوها في العافيه، غتبركوا عليها، غادي تضغطوا عليها من الزديه ديالها وغادي ترميوها. وردوا البال، ملي كتكون كتقلى بقاو تقلبوا، ديروا واحد الفرشيطه وقلبوا، حقاش هي بالزربه كتحمر باش تاخذ معكم هذاك اللون. انتم غير تشوفوها الذهبات في الزيت حيدوها، حقاش العسل كيزيد كيعطيها لون تاني غمق. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، صافي. دابا غادي نهزها من هنا وغادي نحطها في هاد الشبيكه، هانتوما كتشوفوها حتى كتسقطر، وكنرش من فوق الزنجلان، وكتقدموها بصحتكم وراحتكم، تاكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله. ما تنساونيش من les likes ديالكم، من les commentaires الزوينة ديالكم. اللي اول مرة شاف القناة يشارك معايا ويكبر معايا العائله. خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو الجاي. الفيديو الجاي هو ديال العسل، غادي نحط لكم غدا ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله يا ربي، وخليتكم على خير.